مصر عادت شمسك الذهب تحمل الأرض وتخترب، كتب النيل على شطه قصصا بالحب تلتهب. لو دققنا في ملامح مصر النهاردة هنشوف قصص الحب اللي مصر دايما اشتهرت بيها بالناسها، ولكن للأسف قصص الكره ظهرت على سطحها من بعض ناسها. كره مصر نفسها والأهلها من ناس في قلوبها مرض، بتبحث عن مكان لنفسها تحت الشمس ومش لاقية، مع أن مصر فيها متسع للجميع لو في قلبه ذرة إيمان وذرة حب. الكراهية بتعمي، فبتعميهم من أنهم يشوفوا رحابة المكان واتساعه وقبوله للجميع. مصر متسعة للكل بأرضها وبحرها ونيلها وقناتها وناسها، اللي بيت كل واحد منهم يساع زي من المصريين قالوا من الحبايب ألف. احسبوها، مصر فيها كم بيت، وكل بيت مهما كان صغير وعلى قد الحال يساع بالحبايب ألف. بس الشرط الوحيد يكونوا من الحبايب، وعشان تكونوا من الحبايب مش مطلوب منكم إلا أنكم تصفوا قلوبكم من الكره تجاه المصريين، بس كده مش أكتر. لو صعب عليكم، المصريين برضو قالوها، الباب يفوت جمل. أظن واضحة وبسيطة.